بلا ما تحمقوا راسكم، تمشيو تحلوا ال carénage كامل. هذه الحلقة الاولى من السلسلة التعليمية ديال XH ولا كاع السكوترات ديالنا، bien sûr ديال ماركة سيماتي. من هذا المنبر بغيت نقدم لكم السي عبد القادر اللي هو خدمنا ensemble يمكن من 2007. الناس اللي يمكن اللي كيعرفونا راه عارفين القصة ديالنا. مرحبا. هو من بعد من بين الناس اللي كاين نيت كي représenter الماركة ديالنا في مدينة الرباط وكيديروا l'interville، كيصيفط المدن اخرين. المهم، جبت انا السي عبد القادر باش حلينا هذا الموتور هذا، فرتكناه، وغنوريوكم اول حاجة في هذه السلسلة هي السي عبد القادر باش يعرفوا كل حاجة فين كاينه. بالنسبة les pièces اللي في الموتور والناس اللي هما تيمشيو عند les mécanos اللي ماشي تابعش للسيماتي، مازال les magasins ديالنا راه كيعرفوا les pièces اللي كاينين، تيحل الدراري ديالنا راه مفورمين على ال produit. عارفين شي mécanicien هكا ما تيعرفوش، تقول لي مثلا الكلاكسون، صايب لي كلاكسون، تيبدا يحل شي حوايج اللي هما بعاد ولا هادي. وبغينا نشرحوا لكم بالنسبة لل pièces اللي هما كاينين. هو شوف، راه واحد القضية باش نقولها، راه ماشي كنقولوا الحريفيه ما تيعرفوش، الحرفية ديالنا راه ناضيين في البلاد كلها الحمد لله، ولكن باش مول الموتور يعرف، لان مول الموتور ماشي حريفي ماشي mécanicien، ولكن تقدر طيح في شي دري ما دايزاش قدامه البياسه، ما عارفهاش، يمشي مسوقر البلاصة. مسوقر. هادشي اللي كاين. وريهم السي عبد القادر المسائل اللي خصهم يعرفوها. بالنسبة لل chargeur ديال ال batterie، هي فاش تكون قرب حدا سي احمد، هاي ال chargeur ديال ال batterie تيكون في واحد deux câbles هما جوج، وتيكون الثالث هو من هذا يمكن تيدخل les données وهادو كيخرجوا. تيدخل les données ديال l'allumage، وهذا تيخرج عند هذا كيخرج لا، كيخرج. السيدي هذا كيخرج l'allumage، يمكن هذا هو اللي تيجي تيمشي l'allumage. تبعنا راه غادي للماكينه، داخل الماكينة direct. وبالنسبة ل l'antigène عاوتاني ديال القريعه ديال l'antigène، من تزيد l'antigène ديالك، هنا كاين ال niveau هنا في عندك او ال niveau هنا لتحت، ما خصكش تفوت. هنا واحد القضية السي عبد القادر، غنديروا واحد الحلقة ضروري على كيفاش، حيت بعض المرات كاين الناس دراري كيروليو بالموتور كتشعل لهم ديك البوله بالزربه. راه من بين الاسباب انها كتشعل بالزربه ديك البوله السخونيه ديال ان كيكون بعض المرات الريح في ال circuit ديال الماء. غادي نديرو لكم واحد الحلقة spéciale باش نشوفوا كيفاش كنخويو داك ال circuit ديال كيفاش نخويو نبيرجيو من الريح. هنا كما قال لكم السي عبد القادر كاينه الصيديه هنا القدام. bon، هادشي tout ce qui est alimentation، هنا le corps ديال l'alimentation ب l'injecteur، بالمسائل ديالو. هنايا عندك tout ce qui est système de refroidissement، يعني ال connexion ديال تيوات الماء اللي كيدوزو هنا. هنا لتحت كاين ال réservoir، هو ال réservoir تيبان لكم من هنا، هو الحديد، هو بالحديد. وكاينه la pompe immergée، البومبه ديال l'essence راه مخشيه لداخل. هنا القدام كتلقاو tout ce qui est électrique، يعني اللي طالع للطابلو واللي هابط لل parabole، السينيالات، المسائل، ال contact bien sûr. هادو شي حوايج اللي بغيناكم تعرفوهم هي باش يكون عندكم واحد الفكره. هنا كاين هذا c'est deuxième filtre ديال الريح، كنعيطوا له كارنيشر ب l'anglais، حيت علاش؟ هذا كيجيب الريح من عند هذا، هو اللي كيصيفط الريح لل corps، لهذا le corps هذا. باش علاش؟ باش كيجي واحد الريح مفلتري مزيان، يعني كيدخل من الفلتر ديال الريح كيتفلتر، عاد كيمشي للفلتر الثاني، عاد كيوصل لل corps. علاش؟ pour الاداء يكون مزيان ديال الموتور. هنايا هادو les fiches، tout ce qui est problème. ملي تيكون عندك un problème électrique، بلا ما تعذب راسك، غتمشي لهاد الثلاثة ديال les relais، هما اللي غادي للموتور كامل كيعطيو المعلومه. وهنا عندنا la boîte à fusibles، الا كان شي fusible محروق راه هما هاد الثلاثة هادو، هاد الثلاثة راه هما عاطين les relais، وهادو les fusibles de rechange، الا شي واحد تحرق لك راه كتبدلو من هنا. المهم، هادي عطيناكم معلومات حول شنو كاين في الموتور، شنو فيه، وكيفاش تمشيو للحاجة بلا ما تحمقوا راسكم تمشيو تحلوا ال carénage كامل. وريناكم حنا هنا غير باش ن partage المعلومه، لان ما كنبغيوش نجيو نديرو فيديو خاوي ونبقاو نقولوا اللهم بارك ونتمرقلوا قدام الموتور. لا، الا نعطيكم فيديو خصنا نعطيكم فيديو فيها مضبوط، داكشي تقني، باش الناس اللي بعاد على النقاط البيع المعتمدة ديالنا يلقاو شي حاجة في يديهم اللي تبازاو عليها وتكون عندها اسس صحيحه. شكرا بزاف، خليكم معنا، la prochaine vidéo غنهضروا على حاجة اخرى.